والله العظيم لو بيدي احرقك، والله العظيم يا عمي لو بيدي احرقك واحرق حتى تدخلش العراق. سايبه ما تصفى عندي اسبوع اسبوع اسبوع. سايبه، سايبه شنو؟ سايبه ما تصفى عندي يوم، بطنها توجعها، يوم اسهال. عمي شو اسوي لك؟ عمي شو اسوي لك؟ سايبه مبدئيا الجامه مكسره، البنيد جارد، التريشه واقعه، الباب ما ينفتح، الجامه مكسوره، الجنطه ما تفتح، هاي مكسوره بعد، تريشه هنا ماكو، هاي تريشه هم واقعه باعوها، وهاي تريشه ماكو، هاي الجامه مكسوره، باعوش كسر، هذا واقع باعه. السايبه دينها قامز. اخوان، اني المتبرع سجاد عبد راح اعوف هاي السايبه هنا بشارع مطار المثنى مقابيل الكليه، اللي يريدها خلي يجي ياخذها ويخلص منها واعطيه فوقها فلوس. هاي السايبه واللي يريدها خلي يجي ياخذ.